ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا باحسن حال من قناه روبشانا. لو انت جديد في القناه حط لايك للقناه واعمل اشتراك بزر احمر تحت الفيديو. الحياه بقت مرعبه جدا جدا جدا. احلام صبحي وجوزها احمد قرروا ان هما ينفصلوا. طبعا سمعنا الفتره اللي فاتت دي ناس كتير قوي بتتطلق على السوشيال ميديا. آخرهم طبعا كانت دالة المهندس، ودلوقتي أحلام. طبعا كلنا كنا بنشوف الهزار والضحك في الفيديوهات اللي فاتت، لكن دي الاستوريات عندهم إن خلاص هينفصلوا وخلاص بتلم الحاجة وخلاص مفيش نصيب. فالحياة بقت مرعبة، يعني مفيش حاجة مضمونة نهائي، مفيش حاجة مضمونة. حتى الحياة اللي انت بتشوفوها على السوشيال ميديا ممكن تبقى حاجات بس شغل أو نظام شغل أو حاجة، لكن الحياة الطبيعية أو الحياة اللي بينهم محدش بيشوفها غيرهم. فبتمنى إن يكون ده يعني سوء تفاهم أو حاجة ويرجعوا لبعض، لأني يعني كتير أوي الطلاق الفترة اللي فاتت دي، وحرام يعني حرام لما يكون في بينهم طفل وينفصلوا. ف في ناس تقول ان ده ريتش بس نازل عندهم فبيعلوا الريتش والحاجات دي كلها، وفي ناس تانية بتقول ان هو بجد ان هما هيطلقوا بجد. ايا كان الحاجة بتمنى ان ما يحصلش طلاق، لان في بيبي صغير. بتمنى ان يكون خلاف بسيط ويتحل علشان البيبي الصغير او الطفل ده ما ذنبوش اي حاجة في اللي بيحصل ده. كل ده كان فجأة طبعا، لأن أنا كنت شايفة فيديوهات لأحلام وجوزها من فترة قريبة جدا بهزار وضحك وحاجات يعني حلوة وكوميدية جدا. فمحدش عارف بظروف حد ومحدش يعرف ايه اللي ممكن يحصل. ده الخبر اللي كنت عايزة اقول لكم عليه، ان مفيش حاجة مضمونة نهائي. اللي انتوا بتشوفوه على السوشيال ميديا حاجة، والحياة اللي الانسان فيها اللي بيعيشها حاجة تانية خالص. فما تظلموش حد.